ضيفتنا اليوم هي الممثلة القديرة ختام اللحام، اللي تعتبر واحدة من الممثلات المتمكنات واللي بيلعبوا الأدوار الصعبة والمركبة. هيدا الشيء بيرجع بفضل موهبتها الفذة وتعابير وشها المعبرة. وخلال وجودها بدبي اجتمع فيها فريق زي كونكت بالعربي وحكت لنا عن تجربتها بفيلم شباب ضايعة. هيدا الفيلم اللي يعتبر أيضا تجربة التمثيل الأولى للمنتج اللبناني مجد جعجع. هيدا الفيلم فيلم في رسالة موجهة للأهالي وللشباب بقالب كوميدي. الفيلم كتير حلو، وأنا شخصيتي بهالفيلم من هالشباب اللي ضايعة، فلازم تحضروه لحتى تعرفوا شو اللي عم ينحكى وشو اللي عم نعاني منه بهالوقت هيدا. بالنسبة لشبابنا ولأولادنا لازم الكل يحضروا. هو الدور وقت اللي أخذته أنا وقريته، بدك تشوفي هاي الأم ليش بتدفع أولادها لأنهم يسرقوا، المهم يجيبوا لها مصاري. هون الجهل إنه ما عندها هم شي غير إنه أولادها يجيبوا، بيسرقوا بيتاجروا، المهم يجيبوا مصاري لحتى يعيشوا. ليه؟ لأنه البي كان هيك، هن فقراء ومعترين وظروفهم صعبة، لو متعلمين ما كانوا بيتصرفوا هيك، صح؟ فأنت بتطلعي هاي النماذج موجودة بالمجتمع، فمنشان هيك أنت مرقين عليكي، بتشوفي هيك كيف بتتصرف وهيدا الرجال كيف بيتصرف، ومن هون بتنطلقي وبتعملي الشخصية. لأنه مش ضل إنه ختام هي ذاتها، دايماً بتفكر لأنه أنا عندي مخزون كتير كبير، أنا براقب هيك كيف بتحكي، هيدا كيف بيتصرف، بحب اسمع أخبار مشاكل الناس. هاي كمان إذا بتحسي فيها بتصيري تأديها هلا أيام أنا بشتغل عملين مع بعضهم، يعني بكون عم صور بالنهار هون دور شخصية، وبنقل للوكيشن تاني لشخصية تاني. فإذا ما كان عنده خبرة الواحد ما بيقدر يفصل بين اثنين. ختام الإنساني بس أظهر أنا من اللوكيشن خلص كل شيء نسيته. أنا كتير عاطفية بالحياة، هاي اللي بحملها بنقلها للشاشة، بغيره لا. إذا لئيمة أو عم تلعب أي دور لا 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 مش ختام. يعني صدقيني ما في شخصية إلا ما لعبتها، من عميا حتى المومس كمان. لعبتها بس بطريقة كتير محتشمة، ومش إنه مبتذل أو هي، لا، أديت شخصية حلوة كانت بمسلسل سيناريو إخراج إلي حبيب، وكان كتير حلو. التجميل كتير بيخسر الفنان كتير، وأنا عندي قناعة إن شاء الله لا ما بعملها. لأنه هيدا رسمالي وجهي، تعابيري هي اللي بتوصل الشخصية. التمثيل مش كلمة هيك إنه حضرتها ممثلة أو بدها تشتغل على حالها، بدها تكون كتير صادقة بكل شيء لحتى توصل. هي الالتزام والاحترام للمهنة. والله أنا هلأ عندي الهيبة الجزء الرابع إذا الله راد، وعم صور 3 أعمال هني لو ما التقينا مع يوسف الخال وسارة أبي كنعان. عم صور راحوا مع أستاذ نديم مهنا المخرج، كتابة كلوديا مارشليان. عم صور مع أستاذ فيليب أسمر، طبعاً كلهم بوجه لهم تحية. كمان بطولة كارين رزق الله وجيري غزال، هيدا للMTV. راحوا كمان لكارين رزق الله وبديع أبو شقرة ومجموعة من الزملاء المهمين. يعني كمان عملت فيلم مع زياد برجي، باميلا الكيك، يعني هلا بدهم يعملوا مونتاجه وان شاء الله بينزل وبيلاقي نجاح يا رب. بوجه تحيه لاهل دبي، وانا شرف كبير لإلي اني اجي لهون ويفتتح الفيلم والناس بتحبني وانا بشكرهم
بفتخر انه انا عندي جمهور هون يعني. هو أول تجربة كانت كتير حلوة. بلشنا بلبنان، وكبلد عربي أول فيلم بينعرض لبلد عربي هو دبي. الحمد لله تجربة منيحة، أصداء حلوة، وإن شاء الله العالم تخبر عنه بالسينما قريبا. تفاعل الجمهور كان كتير حلو، ما توقعنا هالقد يكون في عالم. تفاعل الجمهور كان كتير منيح، العالم كتير انبسطت، كله حضر الموفي لآخر دقيقة بالموفي، كله طلع عم يضحك ومبسوط، والحمد لله كان شيء حلو. هو قصة 5 شباب، 5 شباب كل واحد من دين، كل واحد من طائفة. ال5 عندهم هدف وحيد بالحياة، يوصلوا للشيء اللي بدهم إياه. كل واحد بيوصل على طريقته، كل واحد بيوصل بطريقة أكيد غلط غير قانونية، تقدر يوصل بسرعة، لأن نحن أصلاً بزمن ما حدا عم يوصل بطريقة يمكن ليجل، بيخططوا ليوصلوا بأشياء بسرعة، بس آخر شيء بيوقعوا. وبيبين آخر شيء الفيلم إنه كلنا تحت سلطة القانون تيوصلوا لهدفهم. رسائل توعوية اللي استخلصناها من الفيلم، فيه كتير رسائل توعوية. أهم شيء إنه لا للمخدرات، ضد تشريع الحشيشة. نحن عم نوعي الجيل الجديد تيكون واعي لكل شيء، لأن في عم نسمع قصص إنه اليوم عم تتوزع مخدرات بالمدارس، عم تتوزع أبواب بالمدارس، عم تتوزع بالطرقات بطريقة غريبة. نحن هيدا الفيلم عم بيوصل توعية إنه نحن ضد المخدرات أكيد، وضد هيدا الشيء. وفي رسائل كتير حلوة لجميع الأعمار، يعني كان صغار كبار عيال، أنا بنصح العالم كلها تروح تحضره. ما بعرف النقاد كيف بيشوفوا السيناريو إنه ما فيه حبكة. أنا بالنسبة لي كان الفيلم حلو، سيناريو رائع، داليا تعبت لعملته، وما عندي أي مشكلة فيه صراحة. يعني كل العالم حبته، وحتى الممثلين بقلب الموفي كان معنا أسامي كبيرة مثل الست ختام اللحام، توني عيسى، نجم، ريتا حرب، جويل فرن، أسامي معروفة بلبنان. حبوا الناس ولهيك كانوا معنا بالفيلم. دوري بالفيلم قلت لك 5 شباب 5 طوائف. دوري شاب المسيحي اللي مغروم بحب بنت ومش عارف كيف بده يوصل لها ويتجوزها، فبيعمل المستحيل وبيفوت على الحبس وبيطلع من الحبس تقدر يتجوزها، واخر شيء بيتجوزها. ما فيك تربط اليوم بين الشخصيه الواقعيه للانسان وشخصيه التمثيل، لان اكيد غير اليوم. مش قلت لك الشاب ما بيكون معه مصاري وبيكون محتاج، انا اليوم منتج يعني معي مصاري، لا غير طريقه، بس انه فيها اشياء كثير مني، انه هذا الشاب اللي قلبه طيب، الشاب اللي بيحب صدق، الشاب اللي عباله يوصل لحبيبته. وصلتها بالطريقه اللي انا عرفت اوصلها للجمهور، وان شاء الله يكون حبوها كوميديه. اول مره بوقف قدام الكاميرا، واول مره بنبسط صراحه بوقف قدام الكاميرا مع نجوم كبار ومع مخرجي رندا القديح. كثير كنت مرتاح معها بالتصوير صراحه. بشوف حالي منتج وممثل، بحب مثل صراحه، بحب كثير التمثيل، فقلت انه واي نوت. انا حتى الفيلم تبعي عملت كاستنج مع رندا القديح، وقلت لها اذا انا ما بيمشي الحال فيك تجيب حيلا ممثل. قالت لي لا، انه ماشي حالك بالتمثيل. هلا عم جهز لفيلم سينما جديد، راح يكون بعنوان كارسيت، اخراج المبدع فادي حداد، وكتابه الاستاذ نور حجه، وان شاء الله معنا نجوم من الوطن العربي. عم نحكي مع النجم قصي خولي النجم العربي، نحكي مع النجمه ديما بياعه، ومن لبنان النجمه غنو محمود. ان شاء الله يطلع حلو وعمل اكشن.